رصد لنا هذه الظاهرة في تقرير التالي. عبق الإيمان، حرارة المشاعر الإسلامية الدافقة، ومآذن شامخة صمدت طويلا أمام الرياح التي أرادت اقتلاع الإسلام من هذه البقعة في قلب أوروبا. داخل مساجد سراييفو يمكنك أن تعيش هذا الجو المشبع بالشفافية، ولكن ما أن تغادر باحة المسجد إلى محيط المجتمع العام حتى يلفح وجهك إيقاع حياة أوروبية الطابع، إيقاع قد ترسم بعض ملامحه خطوط الأزياء وربما بعض لقطات الحياة المفتوحة، لكن كل ذلك يصب في مناخ عام ينقلك إلى أجواء قريبة من تلك التي تحفل بها المدن الأوروبية. نحن عندنا إسلام متفتح جدا، روحيتنا إسلامي، لكن نحن كشعب نحن نعيش في أوروبا ونحن أوروبيون. نحن لا نستحي أن نقول نحن أوروبيون، وأيضا يجب علينا ألا نستحي أن نقول نحن مسلمون. في البوسنة يتجلى سلوك شرائح مختلفة من الناس عن روحانية قد لا توجد في بعض بلدان المشرق، ولكن العبادات والشعائر تتوارى في زحام مشهد عام حرص الحكم الشيوعي على مدى 50 عاما على أن يحجب كل مشهد عداه، وجاءت الحرب ففتحت عقول وقلوب البوسنيين على حقائق جديدة. تقول هذه السيدة إن الإسلام هو أعظم شيء أهداه الله لهذا العالم، ولكن عندما نسألها عن موقفها من بعض الالتزامات الإسلامية التقليدية كالحجاب مثلا تجيب: ربما لم يتحقق لدي بعد التوازن بين الدين والدنيا، ولكني أشعر أن ضميري وسلوكي إسلامي حقيقي. هذه السيدة تعبر عن لسان حال كثير من البوسنيين الذين وجدوا أنفسهم فجأة بعد زوال الحكم الشيوعي بين شقي الرحى، الصرب والكروات من ناحية، ومن الناحية الأخرى قوى دولية كبرى تتخوف من دولة ذات أغلبية مسلمة في قلب أوروبا، وبالتالي أخذ الإسلام يتبلور كهوية يوما بعد يوم في أرضية المجتمع البوسني. أيا كانت التساؤلات التي تحيط بنمط إسلام أهل البوسنة، فلا شك أن الدين كان أحد أبعاد هذا الصراع المهمة إن لم يكن أهمها على الإطلاق، ولا شك أيضا أن هؤلاء الناس دفعوا ثمنا باهظا لكي يستمر الأذان يتردد